حد يشوف الشناوي اللي بيشيلها بعد ما دخل، والله العظيم الحوار ده جامد قوي. كده مش تحسب كلها بنص، كده الجون بنص. والله فاول يا حكم. الفار عشان يدوا له انذار. لا لا بس مش هياخد، لا بس لا. مش احمر. حجز دي لما الكرة تبقى معاك يعني انا الكرة معايا بحجز بعمل كده. ايه ده؟ لا دي كده مش كارت احمر. ايه ده؟ ايه ده؟ بيراميدز ضربة جزاء. استنى ايه ده؟ يا ساتر يا رب. طيب هديهولك يا عم اهو. ايه رايك؟ شوف ايه ده ايه ده ايه ده عامل احتفاليه بيلينجهام. ايه يا صاصه؟ رامي ربيعه يلا يا رامي رجوله. ايه ده ايه ده يا ولد يا اه ايه ده ايه ده ايه ده ايه ده ايه ده ده عجبته. ايه ده ايه ده ده جول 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 جول. الحق الحق الصفقه الجديده. الصفقه الجديده الاسطورات. فاز دي لو ضيع دي لو ضيع انت فاهم طبعا. يا عم عشان دوكا والله. الحفله هتبقى عامله ازاي النهارده عليه يعني. قلت لك هيضيع عشان دوكا والله. اهي اهي. ده انت هيتحفل عليك، ده هيعيط، بص في دمعه في عينه.